مساء الفل. النهاردة 12 رمضان، هنتكلم على لعيب رقم 12. هنتكلم على واحد من أحسن باكات الشمال اللي دخلت مصر آخر 25 سنة مثلا. هنتكلم على جilberto مولود سنة 1982، أنجولي. لعب للأهلي، لعب لليرز، لعب لبترو أتلتيكو طبعا، لعب لنادي اسمه ليماسول في قبرص. جilberto بطولاته كلها تقريبا مع الأهلي ما عدا دوري بس مع النادي القبرصي. واخد 6 دوري، 3 سوبر مصري، 2 أفريقيا للأندية مع الأهلي، و2 سوبر أفريقي. أعلى قيمة سوقية ليه كانت 1.5 مليون يورو في 2008. جilberto لعب 264 ماتش، سجل 8 وصنع 39. الظريف أو القصة في موضوع جilberto إن الأهلي كان رايح يشتري لاعب اسمه إيفلينو، كان من بترو أتلتيكو، وخدوا معاه أو النادي إدى هدية جilberto فوق البيت.